مرحبا طلاب الصف السادس، هذا هو الدرس الثاني، الجلسة الثانية في كتبكم التي تبدأ في الصفحة 25 وبها صورة جميلة لقطعة فخار. هذا هو درس التطوير الخاص بكم لهذا اليوم، ودرس التطوير يعني ببساطة أنه من المفترض أن يقودكم شخص بالغ في هذا الدرس. كان درسكم الأخير درساً استكشافياً حيث كان عليكم اكتشاف الأمر بأنفسكم، لكن هذا الدرس هو حيث يخبركم الكبار. هذه هي الرياضيات الحقيقية وراء ما تقومون به، لذا سنجد اليوم مساحة المثلث باستخدام القانون. وها هو تمرينكم، لذا هذا التمرين عليكم تجربته بأنفسكم الآن بعد أن قلت كل ذلك عن قيادة الكبار لكم. يمكنكم استخدام ورق المربعات أو ورق الشفاف أو مكعبات الوحدات، لذا يجب أن تحاولوا حل هذا بدون مساعدتي قبل الضغط على زر التشغيل مرة أخرى. تفضلوا بالإيقاف المؤقت وجربوا حلها، ثم اضغطوا على التشغيل لتروا كيف أقوم أنا بحلها. أفترض أنكم قمتم بحلها بالفعل. حسناً، إذن فصل ماريا يرسم جدارية على حائط المدرسة. يساعد موظف مركز أكوما الثقافي ماريا في نسخ تصميم فخار من تراث أكوما لاستخدامه في الجدارية. لماذا لا أستطيع نطق كلمة جدارية اليوم؟ جدارية. ترسم ماريا تصميمها. لا أستطيع نطق اسم ماريا اليوم أيضا. لا يمكنك قول ماريا وجدارية في نفس الجملة. لا ينبغي عليهم وضعهما معا. ترسم ماريا تصميمها على ورق مربعات بقياس 1 سمن. تبدأ بأحد المثلثات. ما هي مساحة مثلث ماريا؟ حسنا، هي ستقوم برسم جدارية وتحتاج إلى معرفة حجم ذلك المثلث قبل أن تتمكن من البدء في نسخه. إذن لنرى كيف يمكننا معرفة ذلك. لدينا، لا يمكننا عدها حقا لأن ننظر، لدينا هذه المربعات الكاملة، لكن هذه ليست أنصافا. هذا ليس نصفا، هذا جزء صغير جدا. إنها صغيرة جدا هناك. لكن ما فعلناه، إذا تذكرتم، في الأسبوع الماضي كان لدينا مثلثان ووضعناهما معا كمتوازي أضلاع. إذن لنرى إن كان بإمكاننا معرفة ذلك كمتوازي أضلاع. هذا الضلع هو 1 2 3 4، لذا سنمضي وهو يمتد لمسافة 2. إذن سنصعد 4 ونمضي 2 لنكمل ذلك الضلع، وبعد ذلك يمكننا فقط إكمال الجزء العلوي. حسناً، والآن متوازي الأضلاع، ونحن نعلم أن مساحة متوازي الأضلاع هي القاعدة في الارتفاع. أجل، لكن هذا المثلث يشغل نصف متوازي الأضلاع فقط. وكيف نقوم بقسمة شيء ما إلى نصفين؟ نقسمها إلى نصفين على 2. عندما تقسم شيئا إلى نصفين فأنت تقطعه إلى قطعتين. إذن سنجد مساحة متوازي الأضلاع ثم نقسمه إلى قطعتين ليصبح مثلثا. مساحة المثلث تساوي القاعدة في الارتفاع مقسومة على 2. لنبحث عن القاعدة. إنها 1 2 3 4 5 6 7 8، والارتفاع قلنا إنه 4، أليس كذلك؟ 1 2 3 4، 8 ضرب 4 يساوي 32. لكننا لا نريد مساحة متوازي الأضلاع بالكامل، نريد فقط مساحة نصف متوازي الأضلاع. لذا سنقوم بقسمة ذلك على 2، ونصف 32 هو 16. وماذا أيضا؟ هذه بالسنتيمتر، أليس كذلك؟ سنتيمتر مربع. ها قد انتهينا. هذا هو جوهر الدرس في لمحة واحدة، لكن دعونا نطور فهمنا قليلا. فصل ماريا يرسم لوحة جدارية على جدار المدرسة. أوه لحظة، أين كنت أقرأ مجددا؟ أنت تعرف ما هو الأمر. إنها ترسم اللوحة، عليها معرفة حجم هذا المثلث حتى تتمكن من تكرار النمط. يمكنك إيجاد مساحة المثلث عبر تفكيكه إلى مثلثين. أوه، هل نريد القيام بذلك؟ هذه الطريقة تصنع أساساً مثلثين قائمي الزاوية، لأننا إذا استخدمنا القاعدة في الارتفاع فإن المثلث القائم لديه بالفعل قاعدة وارتفاع، لأنهما متعامدان. لذا هم يقطعونه بهذه الطريقة ويقولون حسناً أوجد مساحة هذا الجزء، ثم يقطعونه بهذه الطريقة ويقولون أوجد مساحة هذا الجزء، ثم نجمع تلك المساحات معاً. إذن مساحة هذا الجانب حسناً هي 4 ضرب 2، لكن تذكر نحن نأخذ نصف ذلك المستطيل فقط لأن المثلث هو نصف مستطيل أو نصف متوازي أضلاع. أنت تفهم ما أعنيه. الأمر سيانة. إذن 2 ضرب 4 يساوي 8. 2 ضرب 4 يساوي 8 ضرب نصف. هذه طريقة أخرى لقول مقسوم على 2. مقسوم على 2 أو في نصف.
هما نفس الشيء، والأقواس تعني عندما تلامس الرقم، فهذا يعني الضرب. إذن هذه طريقة أخرى لكتابة 8 ضرب نصف، وهي طريقة أخرى لكتابة 8 أنصاف. إذن نصف 8 هو 4، وهذا الجزء يساوي 4 المساحة، ثم هذا الجزء 6 ضرب 4 يساوي 24. 24 تقسيم 2 أو في نصف هما نفس الشيء، هذا يساوي 12. وهذه مجرد طريقة أخرى لنحصل على 16 سمن مربع. هذا ما حصلنا عليه من قبل، أليس كذلك؟ لست مجنوناً. أجل، بالطبع، فعلت ذلك. حسناً، طريقة أخرى للقيام بذلك. إذن هذه إحدى الطرق، وهي تقطيعه إلى مثلثين قائمين وإيجاد مساحة المثلثين القائمين. هذه هي الطريقة التي استخدمتها في جربها، وهي إكمال متوازي الأضلاع وإيجاد مساحته ثم قسمته إلى نصفين. إذن للمراجعة بسرعة كبيرة يمكننا إنهاء ذلك هناك. مساحة متوازي الأضلاع هي القاعدة في الارتفاع. القاعدة في الارتفاع تساوي 32. اضرب ذلك في نصف. تذكر، عندما يكون لديك هذا القوس هنا وهما متلامسان هكذا، فهذا يعني الضرب، والضرب في نصف هو نفس القسمة على 2. سيكون ذلك 16 سمن مربع، لأن هذه هي الإجابة. إذن لن تتغير، إجابتنا لن تتغير. إذن هاتان هما طريقتك. يمكنك تقطيع المثلث إلى مثلثين قائمين وإيجاد مساحة كليهما، أو يمكنك إكمال متوازي الأضلاع وإيجاد مساحته ثم قسمته إلى نصفين. حسناً، لنقم ببعض الربط هنا. سنستخدم مسألة الصفحة السابقة لمساعدتك على فهم كيفية إيجاد مساحة المثلث. رقم 1. كيف يمكن للتفكير في المثلث القائم كأنه نصف مستطيل أن يساعدك في إيجاد مساحة المثلث القائم؟ حسناً، ما هي مساحة المستطيل؟ مساحة المستطيل هي القاعدة في الارتفاع، وإذا كان هذا النصف فنحن نقسمه على 2 فقط. صحيح. حسناً، سأخبرك بما سأفعله. سأجعله يظهر سحرياً هنا من أجلك. أنت تعرف كيفية إيجاد مساحة المستطيل، لذا يمكنك قسمة تلك المساحة على 2 لإيجاد مساحة المثلث القائم، وقد أضفت أيضاً أو الضرب في نصف. سحر. حسناً، توقف مؤقتاً إذا كنت بحاجة لتدوين ذلك، ولكن دعنا ننتقل مباشرة هنا. ماذا يمثل حاصل ضرب نصف في 2 4؟ وكيف عرفت ذلك؟ تذكير: حاصل الضرب يعني إجابة. مسألة ضرب. يجب أن تحفظ المصطلحات: حاصل الضرب، خارج القسمة، المجموع، والفرق. تلك هي الإجابات. هذا ما تسميه إجابات العمليات الأساسية ال4. إذن بما أننا نقوم بكل عمليات الضرب هنا، انظر، هذه عملية ضرب وهذه عملية ضرب. سنسمي إجابة هذا حاصل الضرب. وماذا يمثل؟ سيكون مثلثاً. مع قاعدة وارتفاع وهما 2 و4. لماذا وضعت مساحة هناك؟ ولله العجب والارتفاع. هما 2 و4، ولا يهم أيهما القاعدة وأيهما الارتفاع، لأنه يمكنك ببساطة قلب المثلث. المثلثات مرنة هكذا. الأمر جيد. استخدم التعبير لإيجاد مساحة مثلث مراريو. حسناً، لقد فعلنا ذلك بالفعل هنا، أليس كذلك؟ لنذهب وننظر. في هذا المثال كان الأمر مطابقاً تماماً لما نراه في الأسفل. نصف 2 2، نصف 2 4 أو نصف 6 4. لقد حسبنا ذلك بالفعل، لذا سأقوم فقط بنسخه ولصقه لك. ها هو ذا. حسناً، إذن هو نفس الشيء الذي قمنا به بالأعلى، لذا إذا تابعت معي بالأعلى
دعني أفعل ذلك للحظة. أترى ذلك هناك؟ هذا ما ستكتبه، لكن هو نفس الشيء الذي فعلناه هنا. لذا إذا تابعت معي وفعلت كل هذا، سأعذرك إذا تركت هذا الجزء فارغاً، طالما أنك قمت بما كان موجوداً بالأعلى أيضاً. حسناً، الآن بالنظر إلى النموذج الثاني، إذن هذا هو النموذج حيث تحوله إلى متوازي أضلاع ثم تقسم تلك المساحة إلى نصفين. كيف ترتبط قاعدة وارتفاع مثلث ماريا بقاعدة وارتفاع متوازي الأضلاع؟ همم. حسناً، إنهما متماثلان، أليس كذلك؟ لنتأكد مرة أخرى. بالنظر هنا، القاعدة والارتفاع لا يزالان هنا. القاعدة والارتفاع متطابقان. هذا الجزء من متوازي الأضلاع لا يهم حقاً، أليس كذلك؟ طالما يمكنك إيجاد قاعدة وارتفاع المثلث، فلن تحتاج حتى إلى إكمال رسم متوازي الأضلاع، لأنك تعلم أنك ستحتاج إلى القسمة على 2 أو الضرب في نصف حسب الطريقة التي تفضل صياغتها بها، لكنه نفس الشيء. حسناً، إذن هما متماثلان. د. حسناً، الآن أنت تعرف بالفعل أن صيغة مساحة متوازي الأضلاع هي المساحة تساوي القاعدة في الارتفاع. اشرح لماذا صيغة مساحة المثلث هي نصف القاعدة في الارتفاع، أو القاعدة في الارتفاع مقسومة على 2 حسب ما تفضله. كلاهما جيد، طالما تتذكر واحدة منهما. حسناً، إذن لنرى. سنقوم بالشرح. كيف نريد أن نشرح؟ حسناً، لنرى. المثلث هو نصف متوازي أضلاع، أليس كذلك؟ انظر، يمكنني ببساطة إكمال متوازي الأضلاع. هذا يمثل النصف تقريباً، إنه غير دقيق قليلاً، لكنه النصف. المثلث هو نصف متوازي الأضلاع. كلا، ليست هذه طريقة كتابة كلمة متوازي أضلاع. متوازي أضلاع، هكذا أفضل. إذن لإيجاد مساحة المثلث، يمكنك تنصيف مساحة متوازي الأضلاع. وأعتقد أن هذه إجابة جيدة. إذن وجه مبتسم. حسناً، الآن هذا التأمل مخصص لك. فكر في الطريقتين المختلفتين. هل تتذكر النموذج الأول؟ هل تجاوزته؟ حسناً، النموذج الأول حيث قاموا بصنع مثلثين قائمي الزاوية ثم وجدوا مساحة كليهما وجمعوهما معاً، أو تلك التي تعتبره ببساطة متوازي أضلاع ثم تقسمه إلى نصفين. إنها الطريقة الثانية. الطريقة الأولى غريبة. استخدم الطريقة الثانية. اكتب هنا أي الطريقتين تعتقد أنها أفضل واشرح كيف ساعدتك إحداهما في الفهم. الآن سنقوم بحل 3 مسائل تدريبية معاً، وبعد ذلك ستقوم بحل مسائل الصفحات الخضراء بنفسك، وغداً سننتقل إلى مستوى أعلى وسنجد مساحة المضلعات. ولكن لننتهي من هذه المثلثات بسرعة، إذن يقوم مدير الغابات بزراعة الأشجار في قسم مثلث الشكل بحديقة عامة. يستخدم المديرون ورق الرسم البياني لنمذجة المنطقة. كل مربع في الشبكة يمثل 1 كيلومتر مربع. ما هي مساحة القسم الذي يزرعه مدير الغابات بالأشجار؟ أظهر خطوات عملك. إذن هذه طريقة طويلة جدا لطلب إيجاد مساحة المثلث بالكيلومتر المربع، لذا دعونا نجد القاعدة والارتفاع. ما رأيكم؟ حسناً، سيكون من الصعب قليلاً إيجادها إذا استخدمنا هذا كقاعدة. سيكون الأمر صعباً لأنك ترى أنه لا يمتد ليشغل مساحة كاملة واحدة. هذه ليست مساحة كاملة واحدة، وهذه ليست مساحة كاملة واحدة، لذا سيكون من الصعب قياسها بهذه الطريقة. عليك استخدام القاعدة التي تمتد باستقامة عبر خطوط الشبكة حتى تتمكن من عد المربعات بالتساوي.
وبالنسبة للارتفاع، تذكر أنه يجب أن يكون عمودياً ويجب أن يمتد حتى هنا لأن هذا هو موضع الارتفاع. إذن يمكنك القيام بذلك بهذه الطريقة. هكذا سأفعلها أنا. هذا هو الارتفاع لأنه يمتد من القاعدة إلى القمة بشكل عمودي. القاعدة والارتفاع يمكنك فعل ذلك من أي مكان. يمكنك القيام بذلك من هنا إذا أردت، طالما أن ذلك الخط يمتد من القاعدة إلى حيث ينتهي الارتفاع، أي مدى طوله، أو مدى طوله إذا كان مقلوبا. يمكنك قلب كتابك رأساً على عقب إذا كان ذلك يساعدك. لو كنت مكانك لقلبت الكتاب. لنقم بعد القاعدة. 1 2 3 4 5 6. إذن القاعدة هي 6 والارتفاع هو 1 2 3. إذن 6 ضرب 3 يساوي 18. لكن ستكون هذه مساحة متوازي الأضلاع كاملاً ونحن لم نعد نريد مساحة متوازي الأضلاع. كان ذلك في الأسبوع الماضي، لذا سنقوم بقسمة ذلك على 2، وهي تساوي 9 كيلومتر مربع، التي يمكنك كتابتها هنا إن أردت، لكنني لن أجبرك لأنك أظهرت خطوات حلك. في الواقع، لا تنسى في الواجبات التي تسلمها. من الجيد دائما وضع دائرة حول إجاباتك حتى لا يضطر معلموك للبحث عنها كأنهم في رحلة صيد، فهذا أمر مزعج. لذا فقط ضع دائرة حول إجاباتك أو ضعها على خط الحل. بكلتا الحالتين اجعلها واضحة لكي نتمكن من العثور عليها. حسنا. رقم 7. ما هي مساحة هذا المثلث؟ هذا المثلث لا تحتاج فيه إلى عد خطوط الشبكة. إنه يعطيك القاعدة والارتفاع، لكنه يحاول خداعك بتقديم هذه المعلومة الإضافية. هذه قاعدة، لكن لا يوجد ارتفاع عمودي يتناسب معها. لم يقم بتسمية واحد منها. لذا تذكر، إذا كان هذا هو الارتفاع، فهذه هي القاعدة التي يجب أن تستخدمها لأنها المكان الذي تتشكل فيه الزاوية القائمة. هذه هي النقطة العمودية. وهو يقول أن الارتفاع 9.4 سم والقاعدة 7 سمن. إذن 7 ضرب 9.4، ولا يمكنني حساب ذلك ذهنيا مع الكسور العشرية. 9 في الأساس 94 ضرب 7. سأقوم بذلك هنا، وعند الضرب من الجيد دائما وضع الرقم الأطول في الأعلى لأنه لن يغير النتيجة. الضرب يمكن أن يبدل بأي طريقة بفضل الخاصية الإبدالية. إذن 7 ضرب 4 يساوي 28. نضع 8 ونرفع 2. 7 ضرب 9 يساوي 63 زائد 2 يصبح 65. في مسألتي يوجد رقم واحد بعد الفاصلة العشرية، لذا في إجابتي يجب أن يكون هناك رقم واحد بعد الفاصلة. إذن هذه ستكون مساحة متوازي الأضلاع الكامل، لكننا لا نريد مساحة متوازي الأضلاع، نحن نريد مساحة المثلث. لذا سنقوم بقسمة ذلك على 2. لا أستطيع فعل ذلك في ذهني أيضا، أليس كذلك؟ لذا سأنتقل إلى هنا للقيام ببعض القسمة المطولة. حسناً، آمل أن يكون لدي مساحة كافية. ربما يجدر بي فعل ذلك بلون آخر. أجل، سأفعل ذلك بلون آخر لأن هناك الكثير من الأشياء على شاشتي ولا أريد إرباككم. ليس عليكم استخدام هذه الألوان الأخرى، على الرغم من أنه سيكون من الجميل تسليم أعمال بألوان قوس قزح رائعة. حسناً، القسمة المطولة. إذا كنتم طلابي من قبل، فأنتم تعرفون أننا في القسمة المطولة نستخدم الأب، الأم، الأخت، الأخ، ونقدر بعضنا البعض. نقسم، نضرب، نطرح، ثم ننزل الرقم التالي. حسناً، لنقسم 6 تقسيم 2 يساوي 3، وهذا يقبل القسمة بالتساوي. يمكنني الضرب، 3 ضرب 2 يساوي 6. يمكنني وضع صفر للباقي، لكنني لا أريد كتابة كل ذلك رغم أنني فعلت ذلك بالفعل. لذا سأقسم 5 على 2 والناتج 2. 2 ضرب 2 يساوي 4. الآن أنا في خطوة الأخت وهي الطرح، أنا في خطوة الأخ وهي إنزال الرقم التالي، ثم 18 تقسيم 2 يساوي 9، وأنا في خطوة الأم وهي الضرب. 9 ضرب 2 يساوي 18. خطوة الأخت هي الطرح، ولا يوجد شيء لإنزاله لأنها قسمت بالتساوي. الآن أين نضع الفاصلة العشرية في هذه الحالة؟ توضع مباشرة في الأعلى. لهذا السبب نقوم بترتيب العمل. حافظ على محاذاتها وستكون الأمور على ما يرام. إذن الناتج هو 32.9. 32.9 سنتيمتر مربع. وآخر مسألة سنقوم بحلها معاً هنا هي مسألة لفظية كبيرة تقول أوجد مساحة المثلث، لكن دعونا نقرأها على أي حال. تدعي إلينا أن التعبير نصف ضرب 4 ضرب 5 يمثل المساحة بالبوصة المربعة. هناك سؤال، اشرح. لقد كنت مخطئاً.
اشرح لماذا إلينا ليست على صواب. ثم اشرح كيف تصحح خطأها لإيجاد مساحة المثلث. إذن، هي تفعل، أوه، أمر فظيع. إلينا، ألم تنتبهي في صفي 5 × 4؟ هل يبدو لك هذا عمودياً؟ لا، ليس هذا ما يعنيه التعامد. التعامد يعني أنه يجب أن يكون بزاوية قائمة. حسناً، إذن إلينا تستخدم ضلعين لا يشكلان زاوية قائمة. هل هذا ما قصدته؟ أجل، إنها تستخدم ضلعين. إنهما ليس متعامدين. لا. كان ينبغي عليها استخدام الضلعين اللذين يشكلان زاوية قائمة. وبعد ذلك يمكننا عرض حلنا بسرعة هنا في الأسفل. إذن، ما هما الضلعان اللذان يشكلان زاوية قائمة؟ دعوني أزيل هذه العلامات الإضافية من أمامكم. لحسن الحظ، لقد كانوا لطفاء بما يكفي لوضع مؤشر الزاوية القائمة هناك، لنعرف أنها تشكل زاوية قائمة، وهما الضلعان 3 و4. إذن، 3 × 4 تساوي 12، وبالقسمة على 2 نحصل على 6 بساط مربعة. هناك طرق عديدة لكتابة هذا. الطريقة التي يكتب بها الكتاب سأضعها في الزاوية هنا. إنهم يكتبونها كاف نصف ضرب 3 × 4. إذن، تلك هي طريقة الكتاب في الكتابة. إنها نفس هذه الطريقة، وكل ما قمت به باللون الأخضر هو الشيء نفسه. عليكم فقط أن تعتادوا على الطرق المختلفة للكتابة. ولاحظوا أننا الآن كبرنا، ولم نعد في المدرسة الابتدائية. في بعض الأماكن، هل لا تزال مدرسة أكاسيا المتوسطة تضم الصف السادس؟ هل أنتم في المرحلة المتوسطة الآن؟ يمكنكم أن تقرروا ما إذا كنتم طلاب مدرسة متوسطة أم لا. نحن نستخدم عادة النقطة للضرب، وليس علامة إكس لأننا سنستخدم إكس كمتغير لاحقا. حسناً، كانت هذه الصفحة 28. الصفحتان 29 و30 هما من واجبكم. إذا كنتم بحاجة إلى مساعدة، تواصلوا مع معلمكم أو ولي أمركم، أو شاهدوا هذا الفيديو مجددا، أو شاهدوا أو ادخلوا على يوتيوب واكتبوا أغنية مساحة المثلث. أنا متأكد من وجود بعض الأغاني التعليمية أو موسيقى الراب التي ستساعدكم في فهم الأمر، لكننا سندرس مساحة المضلعات غدا. إذن، أراكم لاحقا.